مرحبا واهلا وسهلا بكم في قناة مبارك ببالغ علوم الحياة والارض. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لكي تتوصلوا بجديد. اذا تتمة كور ميكروبيولوجي سوف نتطرق في هذا الفيديو الى لا مورفولوجي جينيرال دي بكتيري. اذا كما ترون في هذه الصورة هنا بكتيريا. هذه البكتيريا تتوفر على مجموعة من المكونات. اذا بالنسبة للبكتيريا كتعريف لها فإنها كائن وحيد الخلية، وهذا الكائن الوحيد الخلية يتوفر على مجموعة من الخصائص. إذن la bactérie est un être unicellulaire de petite taille, de morphologie différente qui présente des caractéristiques propres. إذن عنده les caractéristiques ديال les prokaryotes. إذن les prokaryotes هما الكائنات اللي ما عندهمش نوايو كما شفنا في الفيديو السابق. إذن غنبداو المكونات ديال البكتيريا. اول شيء غادي نشوفوه هو لا ديمونسيون ديال لي بكتيري. بالنسبه لا ديمونسيون يعني الابعاد ديالها. اولا لا بكتيري لونيتي دو ميزور او ميكروبيولوجي سي لو ميكرومتر. اذا كاع هاد الكور هذا اللي غادي يجي غادي نشوفو فيه لو ميكرومتر. ميكرومتر حنا كنهضروا دائما بالميكرو. وشنا هي ميكرومتر؟ هي 10 أس ناقص 6 مليمتر. ميكرومتر هي 10. واحد ميكرومتر كيساوي 10 أس ناقص 6 مليمتر. إذن l'unité de mesure en microbiologie. Les dimensions des bactéries sont variables. بالنسبة لي ديمونسيون ديال هاد لي بكتيري كتلاقاو بزاف ديال لي ديمونسيون. إذن ولكن اون جينيرال لو ديامتر ابيتيال هو ما بين 0.5 حتى لواحد ميكرومتر. وبالنسبة للونغور ديالهم غنتلاقاو بانهم كيوصلوا لخمسة، من جوج حتى لخمسة ميكرومتر، دو 2 à 5 ميكرومتر. سيغتان بكتيري سون تري لونغ. نقدر نتلاقاو دي بكتيري تيكونوا طوال بحال لي سبيروكيت. تيكونوا طوال يعني طوال، وهاد لا لونغور ديالهم يقدر توصل ل 100 ميكرومتر، والديامتر ديالهم 1 à 2 ميكرومتر. لو بلو بتيت لي بلو بتي بكتيري كيتسموا لي ميكوبلازم. لي ميكوبلازم هما لي بكتيري صغيورين بزاف، لاطي ديالهم ما بين 0.1 و 0.3 ميكرومتر. Alors la forme des bactéries. Pour la forme des bactéries, il y a plusieurs formes. La forme des bactéries est un caractère qui permet de les classer, qui marche dans les vidéos de la classification. Les bactéries présentent des formes variables, formes sphériques ou ovoïques, qui sont les coques ou les cocci. Donc, les coques ou les cocci, ou la forme sphérique, dans chaque dialecte كروي, qui sont les coques ou les cocci. Donc, بحال مثلا إلا سمعتي مثلا ستريبتوكوك ولا ستافيلوكوك، اذا هذا واحد لو جون تاع بكتيري. اذا الشكل ديالهم داير بحال لي كوكسي دايرين. كذلك نقدر نتلاقاو دي فورم الونجي كيتسموا لي باسيل. لي باسيل بحال ايشيريشيا كولي مثلا، هادي غرام نيجاتيف ملونه بالاحمر. ولا نتلاقاو دي باسيل دو كوش اللي هما غرام بوزيتيف ملونين بالازرق. اذا نقدر نتلاقاو فورم الونجي تيكون دروات ولا سيلندريك. هاد لا فورم هادو بحال العصيات كتسمى باسيل. كذلك نقدر نتلاقاو لا فورم ديال اللولب سبيرالي، لا فورم سبيرالي بحال اكزومبل ديال سبيروبلازما. هاد سبيروبلازما ميليفيريم هو لا فورم ديالو داير بحال لي سبيريل، يعني الشكل ديالو ريجيد او غولاشي. يقدر يكون ريجيد قاصح او يكون غولاشي، اذا مطلق شويه. كذلك نقدر نتلاقاو لا فورم ان كيفي. ان كيفي هاد لا فورم ان كيفي ديال فيبريون كوليرا، عقلوا عليها فيبريون كوليرا. الشكل ديالها ان كيفي داير بحال معقوف نصف دائره. ان كيفي بحال فيبريون كتسمى فيبريون. فيبريون لا فورم ان كيفي الشكل نصف دائري اولا معقوف كيتسمى فيبريون. بحال فيبريون. اذا لا فيبريون ليكزومبل ديال الكوليرا. اذا فيبريون كوليرا هاد لا بكتيري لا فورم ديالها ها هي دايره بحال انصاف الدوائر ولا معقوفات صغيورين. كذلك يقدر نتلاقاو لا فورم كتكون لا فورم اوفال. اذا لا فورم اوفال هي بحال لا فورم باسيل وبحال لا فورم كوك شاده بيناتهم، لان دوك القنات تيكونوا شويه دايرين ومجبده شويه. كتسمى لا فورم اوفال بحال لي كوكو باسيل. اذا كوكو باسيل اذا كما كتشوفوا كوكو جات من كوكسي، لا فورم كوكسي اللي هي دايره، وباسيل اللي هي لا فورم ديال لي باطوني. اذا كوكو باسيل جايه بيناتهم. اذا هاد لا فورم كتسمى لا فورم اوفال. كذلك كاين
الجروبمون ديال لي بكتيري يقدر هاد الجروبمون ديال لي بكتيري certains espèces bactériens présentent des modes de groupement cellulaire caractéristiques de l'espèce. يقدر تلقاو لي جروب باغ اكزومبل بحال لي ستريبتوكوك. لي ستريبتوكوك كنتلاقاو عندهم كوكسي اون شين. اذا هما دي كوكسي يعني دايرين وحده حدا وحده تيشكلوا واحد لاشين. اذا كوكسي اون شينيت. هاد لي كوكسي اون شينيت كيجيو يعني عندهم واحد لو بلان. اذا كيجيو كيشكلوا واحد الخط بحال ليكزومبل ديال اذا راه عندكم هنا ستريبتو. هاد ليكزومبل مثلا ديال لي ستريبتوكوك. كاين اكزومبل تاني ديال لي ديبلوكوك. ديبلو يعني جوج ديال لي كوك، جوج ديال لي كوكسي كوكسي غروبي دو ا دو. ولا اون تيتراد بمعنى 4. ديفيزيون سولون دو بلان ريغولير. اذا كان لو بلان اكس و بلان ايغريك. كاين ايضا لي سارسين. اذا لي سارسين ديفيزيون سولون 3 بلان. اذا هنا سارسين تيكونوا في 3 بلان. اذا تيكونوا تتشكلوا في يعني في 3 ديمونسيون اكس و غريك و زد. وكان لي ستافيلوكوك. لي ستافيلوكوك كيتشكلوا ستافيلوكوك هو بحال تيشكلوا واحد اللمه او ولا واحد الكره ما كتوصلش يعني ماشي بحال كولوني باش ما تدخلش لكم مع كولوني، وانما غير مجموعه ديال لي بكتيري مجموعين في واحد البلاصه. اذا كتسمى كوكسي اوناما. اذا لي كوكسي اوناما ولا كتسمى لي ستافيلوكوك. بالنسبه لي باسيل بور لي باسيل اون تروف في لي باسيل غنتلاقى كاين لي لاكتوباسيل. لي لاكتوباسيل لي لاكتوباسيل كيكونوا اون شين يعني اون شين اولا يقدر يكونوا اون باليساد. اذا اون باليساد هي تيكونوا جوج بحال ليكزومبل ديال كورين بكتيريوم. اذا اون باليساد بحال لي كورين بكتيريوم هذا كيكون اون باليساد يعني جوج ديال جوج. اولا يقدر يكون اون ايغريك ديال لا فورم ديالو اون ايغريك بحال بيفيدو بكتيريوم. بيفيدو بكتيريوم. اذا هاد البيفيدو بكتيريوم ولا كيتستعمل دابا في اليوغورت لانه واحد ليسبيس واحد النوع ديال هاد البكتيري ديال البيفيدو بكتيريوم كتستعمل لانها كتساعد في الهضم. كذلك بالنسبه للشكل ديال لي بكتيري كاين بطبيعه الحال لي بكتيري اللي ما عندهمش الباروا وهاد لي بكتيري هادو يقدر انهم دوك اللي ما عندهمش لا باروا تيكون الشكل ديالهم دائري. الوغ سي غروبمون بوف يعني بوف فاريي سولون لي سيركونستانس. بمعنى لي بكتيري يمكن لهم يبدلوا لا فورم ديالهم على حسب لي سيركونستانس. سور un frottis de streptocoque, on peut trouver des amas en 2, 4, 8 de grappes de la forme en chez caractéristique. بحال مثلا عند الستريبتوكوك يقدر نتلاقاو دي بكتيري في جوج في 4 في 8 وما الى ذلك. اذا يقدر نتلاقاو بزاف يعني يقدر يتلاقاوهم يعني في بدل الستريبتوكوك نتلاقاو جوج ولا 4 وما الى ذلك. يقدر حتى المانيبيلاسيون ديالنا حنايا ملي كناخدو باش نديرو لا فيكساسيون ديال هاد البكتيري ولا نشوفوهم ومع ديك الحركه اللي كنديرو ليهم كنستطيعوا اننا نفرقوهم. كنخليو داك الجروبمون ديالهم كنأثروا عليه بالحركه اللي كنديرو. بالتالي ملي كنجيو ندرسوهم الا غير حركنا لا مع لا لاميل يقدر اننا نفرقوا واحد الجروب وبالتالي بان لينا مثلا دي كوكسي اون 2 ولا اون 3 ولا كذا. ولكن هذاك ماشي لا فورو ديالهم يقدر ما يكونش هو لا فورو ديالو غير وانما ناتج على الحركه اللي كنديرو ليها حنايا ملي كنديرو لوبسيرفاسيون. اذا هاد الطابلو هذا كيلخص لا مورفولوجي ديال لي بكتيري. اذا قلنا بانه لا فورم سفيريك تقدر لا فورم تكون سفيريك ولا كوك بحال لا فورم روند ستافيلوكوك ولا لا فورم تقدر تكون اوفال اوفويت بحال لي ستريبتوكوكس. وكان لا فورم الونجي بحال مثلا لا فورم الونجي تقدر تكون فورم droite كورت ولا لونغ ايبيس سو لا فان بو روند ولا بو يقدر يكونوا كاري. كان لي كوكوباسيل لي فيزوفورم. كان لي فورم بارتيكولي بحال لا فورم ان كوفي ديال الفيبريو كوليرا ولا لا فورم سبيرالي بحال اكزومبل ديال تريبونيما. يقدر ايضا نتلاقاو في هاد لي فورم الونجي نتلاقاو لو مود دو غروبمون ديالهم الفورم الونجي مود دو غروبمون نقدر نتلاقاو ايزولي ولا ديبلوباسيل ولا اوناما ولا اونشيني ولا اون باليساد. اولا ايضا نقدر نتلاقاو هنا لو مود دو غروبمون يقدر يكون ايزولي اولا يقدر يكون باغ دو ولا اون فيلامون دو بوجي يعني جوج. يقدر يكون بحال لي ستريبتوكوكوس بينوميتا ولا لي غران دو كافي باغ اكزومبل بحال نيستيريا ولا باغ 4 تيتراد بحال عند لي ميكروكوكيس ولا اوناما ولا اونشيني. اذا لي بكتيري يقدر نتلاقاو عندهم بزاف ديال لي فورم.
بالنسبة للالترا ستركتور دو لا سيلول بكتيريان، إذا l'ultra structure de la cellule bactérienne, l'examen de la cellule bactérienne à l'aide des techniques microscopiques modernes révèle l'existence de tout type de structure. إذا بالنسبة للبكتيريا ultra structure يعني فوق البنية ديال البكتيريا، كاين لا structure extérieure à la paroi cellulaire، كاينين نقدر نتلاقاو بعض البنيات اللي تتكون خارج لا paroi cellulaire، وقدر نتلاقاو شي وحدين اللي تيكونوا داخل لا paroi cellulaire. إذا l'extérieur ديال la paroi cellulaire on peut trouver des flagelles, des pili sexuels, des capsules، او لا يقدر وفي ايتترا. اذا دي سيل نقدر نتلاقاو لي سيل لي فلاجيل لي بيلي سكسيل لي كابسول، اذا هادو كلهم تيكونوا على برا ديال الخليه. وقدر نتلاقاو بنيات تتكون لداخل ديال الخليه بحال لا ممبران سيتوبلازميك، لي ميزوزوم، سيتوبلازم، ستركتور انتراسيتوبلازميك ايتترا. اذا باردون dans la structure cytoplasmique, etc. Et dans les bactéries sont formées par les éléments, qu'un deux éléments. Et dans les éléments, les kangourous, des éléments obligatoires de la bactérie, présents chez toutes les bactéries, aucun des éléments facultatifs, tels qu'on a les bactéries. Facultatif, بمعنى اختيارية, présente uniquement chez quelques espèces. Et dans les éléments obligatoires, كنلقاو la paroi, le ribosome, le chromosome, cytoplasme, la membrane cytoplasmique. و les éléments facultatifs يقدر نتلاقاو le pili sexuel، يقدر نتلاقاو la couche S، واحد الطبقة كتسمى الطبقة S، يقدر نتلاقاو فيموبرين، يقدر نتلاقاو لي فلاجيل، البلاسميد، لي سبور، الكابسول etc. إذا يقدر كاين دي زيليمون اللي هما اوبليغاتوار وكاين دي زيليمون اللي هما facultatifs. Alors les éléments obligatoires, on va commencer par les éléments obligatoires. إذن les éléments obligatoires نشوفوهم في الفيديو الجاي. شكرا للمتابعة.